باش même عندهم les versions épiques يخرجوا les vraiment des élites contre عليهم و vraiment dur، يعني باش تحول 640 même يكون élite rare تاعك، même يكون personnage épique لازم يكون boosté à fond. Donc شوفوا là عندنا personnage خليناه voilà Amiral تايلور. Donc حنا شنو نديرو له؟ عندنا زوج 616. OK donc كاش حاجة اخرى صغيرة نديروها ولا هكاش؟ على كل حال اخرين خلوها si partagez كاع les اسمو تاعكم les l'amélioration. منديرش personnage واحد كيما عنده niveau 624 ça va arme يضرب قعد لكم armure. شنو armure تاعي وين صبتوه؟ عندي لاكا شوية مخلطة. Voilà خاصنا نشوف نديرو تشوف هنا هذا مش قاع نعاونك خلاص، نعطيك stuff ودبر راسك وراه. و bien sûr تقدر تحطوه في واسمو في ال profil تاع زعما calligraphe، قادر نحطوه يخدم calligraphe. ارمي ولا calligraphe تاعي، ما عنديش calligraphe هنا. هنا كلمة هنا cliquez pour تحطوا ال sujet تاعكم، يعني زادكم في commande. Bon باش عندي هنا ما عنديش مين حاجة تاع مين يدخل فيها مين، ما عندي حتى واحد هنا، ما عندي حتى واحد هنا. علاش لازم تسيبو ال maximum؟ ما عندي ما كاش هنا، ما يجيش. ايه جا forge. تحطوا ال personnage تاعك تجلسي هنا يزيد لكم في les commandes باش تاكسيليرو الخدمة تاعكم. Voilà donc نتلاقاو ان شاء الله في l'émission واحدة اخرى باش تعلموا كيف تجيبوا les sujets. Voilà يعطيكم الصحة et à bientôt.